السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم حبايبي، عاملين ايه؟ النهاردة هاخدكم معايا في الجانب الاكبر والمهم من شغلي، وهو تعديل الملابس. اللي احنا دلوقتي معانا النهارده عباية سمراء. عباية سمراء هي بالنسبة لصاحبتها هي ضيقة عليها، وفي نفس الوقت السوستة دي باظت زي ما انتم شايفين كده، ان انا بحاول اطلع الجرار بتاع السوستة عشان هو ما بقاش يقفل كويس. فاحنا هنا بدل ما نغير السوستة وهي كده كده اوريدي اصلا ضيقة عليها، فعملنا فكرة تانية خالص. الفكرة هنا ان احنا جبنا قماش زي القماش اللي موجود في الكم، لان طبعا قماش العباية نفسه مش متوفر، لان حتى لو لقيناه هيبقى جديد شوية عن الخامة بتاعة العباية، لان هو القماش ده مع الاستخدام بيغير شوية. ابتدينا نعمل ايه؟ ابتدينا ان احنا جبنا قماش زي اللي في الكم، اللي هو بطانة وشيفون، وابتدينا نعمل نفس التنفيذ ده بعبارة عن سمكة في الامام جنب السوسته زي ما حضراتكم شايفين كده. انا بوريلكم الجانب اللي احنا هنعمله. جبنا السوسته بعد ما فكيناها هيبقوا بالشكل ده، ان احنا نعمل زي مثلث، بس هيبقى فيه كسرتين من جوه عشان يدوا وسع اكتر من فوق لحد تحت. هيبقى طبعا هيدي وسع كبير جدا، وفي نفس الوقت مش هنغير في كتير في الموديل بتاع العباية. وهنا دي البطانة بتاعت الشيفون. يمكن هنا البطانة مش نفس الدرجة اللي موجودة في بطانة الكم، بس هي دي أقرب حاجة كانت موجودة، لأن طبعا بتلاقي صعوبة شوية في إنك تلاقي نفس الدرجات تاني، وخصوصا إن العباية يكون موديلها من بقاله فترة، أو مش من الحاجات الحديثة. السوق طبعا بيتغير طول كل فترة. هنا بقى انا بوريكم ان الجزء ده هيبقى هنا طبعا الجزء ده بتاع الدوران. اصلا الستايل ده اصلا دلوقتي منتشرة، اللي هو المثلثات اللي هي بتبقى شيفون بجوانب الدريس. احنا عملنا نفس الفكرة هنا بس في العباية السمراء. هنا طبعا الطبقتين هما محطوطين على بعض، وهنا انا بوري حضراتكم ان ده هيبقى نظام الفينش بتاع العباية. هنا طبعا في المرحلة اللي بعد كده المفروض ان انا اسرفل الاول المثلث اللي احنا عملناه ده، وبعد كده اثبته، بس انا ثبته مؤقتا عشان اوريكم نهاية الفكرة واوصل لكم المعلومة. طبعا هنا العباية بعد ما انهيناها، هي العباية وسعت جدا طبعا، من تحت بقت يعتبر زي الكالوش، ومن فوق طبعا وسعت يعتبر 4 أضعاف عن من كل جانب، وفي نفس الوقت ما غيرناش اي حاجة في تصميم العباية. كل الافكار اللي احنا بنقولها دي مش شرط تكوني انت خياطة عشان تنفذيها، ممكن يبقى عندك نفس العيب ده وتحاولي تعدلي في العباية اللي عندك بنفس الطريقة عند اي خياط قريب منك. ولو حد عنده اي مشكلة بيعاني منها في قطعة معينة من الملابس، ممكن يبعتلي على الصفحة ونشاركها معاكم ونقدر نفيدكم بإذن الله. ولسه عندنا أفكار كتيرة جدا هنشاركها معاكم. بتمنى تعجبكم الفكرة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام.